جاوبي تيسير جاوبي. ولدك يفتخرون بيك؟ الصراحة اي. تعرف ابني شو يقول لي؟ يقول لي ماما اللي تحكي عليك ادخل عليها بالتعليق، احكي وياها يوم وانا صادقها، تفتح لي كاميرا ربها ما خلقها. واقول لها ها شلون انا تدرين بمن انا الفنانة تيسير اللي حكيتي على شرفها، شو بيومين قريت لك زعتي الاول والتالي، لو احكي بعد. اي احكي بعد. اي احكي بعد. خابري ابنك خلي يسولف لك كل التفاصيل. باعي انطيني رقمه، انا اخابره حتى ابكي على راحتي مالي، خلي يحكي لي على ذني النزعن، اريد يحكي لي بالتفصيل ايش صار، بالتفصيل. ايه كملي. مو عيب. لا خرب لا ليش عيب؟ ليش عيب؟ والله عادي، والله عادي. اسأل الولد هنا كلهم والله ما عندهم مشكلة بالموضوع.